ده اصلا جه من هنا، جه مره واحده مرتين شفناه، مش فوز بعد كده، بس هو اهله ناس محترمه جدا يعني، ما شفتش منه حاجه وحشه. قابلت محمود قبل كده؟ مره واحده يعني، ما شفتش بعد كده يعني، اللي كان بيسافر بقى شغله والكلام ده. بس احمد ومحمد صراحه اللي انا اعرفهم من عيال هم عايشين معايا من ساعه ما جيت هنا، من بتاع 5 6 سنين اهو، هم ما شفتش منه حاجه وحشه ولا عيالهم ولا اي حد، ناس محترمه جدا لا انا اعرفهم. بس هم اصلا من هنا يعني، الاشراف يعني، الناس معروفه، الاشراف كلها معروفه، ناس محترمه. ف ربنا يهدي سكان المنطقه اللي هنا. لما اتكلمنا معاهم بيشيدوا باخلاق اهله واخلاق الناس واحترامهم، لكن طبعا ما فيش حد يعرف عن الراجل ده حاجه، ولا حد ليه كان علاقه بيه. ناس عائلات وناس محترمه ومحدش بيعمل مشاكل مع حد. والدليل ان فيه ناس مسيحيين جنبينا في الشارع ده والشارع الثاني، الحمد لله اسره واحده. انا ما اعرفوش ومش عاوز اعرفه ومش عاوز اشوفه حتى اساسا، رغم ان انت ساكن في نفس الشارع بتاعه. رغم ان انا ساكن في شارع ابو بكر هنا، انا مش عاوز اشوفه ولا اعرف حتى اهله كله. ما يلزمنيش.